مرحبا وكيف الحال؟ كل عام وانتم بخير. هنيئا لمن صام وقام واستثمر رمضان للعبادة، بالإضافة لذلك استثمروا لتحسين صحته والاستشفاء وعلاج السكري ومقاومة الأنسولين وخسارة الوزن، رغم المغريات المتعلقة في الدنيا وفي الطعام. كل ما لذ وطاب في هذا الشهر الفضيل. أما بالنسبة للأشخاص الأقل إرادة وأقل حظاً، واللي قدروا يخسروا فوائد رمضان العلاجية وحولوا شهر العبادة والاستشفاء لشهر خسارة في الصحة وزيادة في الوزن. هذه الحلقة من القلب. إيش لازم تسوي الآن مع نهاية رمضان؟ ماذا بعد رمضان؟ شو بدك تسوي على وزنك وصحتك والسكري المرتفع عندك، وزنك اللي زاد وما عم بنزل كمان، بالوقت اللي غيرك خسر 8 و7 كيلو في رمضان انت زدت 2. حلقتنا اليوم عن كل ما يتعلق في ماذا بعد رمضان. أكيد أنت بتحضر توقيع صحي مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. في حلقتنا لليوم رح نتناقش عن 3 محاور أساسية للأشخاص اللي ما قدروا يلتزموا برمضان بعادات صحية غذائية اللي تكسبهم نزول بالوزن وزيادة في الصحة، ودخلوا في حالة متلازمة رمضان الأيضية أو رمضان سندروم زي ما أنا بحب أحكيها. رح نحكي عن هذه المتلازمة اللي نتيجتها الأشخاص بيقدروش يوصلوا لهدفهم وبيفشلوا في رمضان. هنحكي ليش أنت فشلت في تحقيق فوائد في رمضان. هنحكي كيف تحط أهداف حقيقية تقدر توصلها بنهاية المطاف، واللي عند وجودها تقدر توصل. هنحكي كيف أنت من خلال التزامك بهاي التوصيات اللي حتبلش فيها بعد رمضان توصل لهدفك النهائي. في بداية حلقتنا لليوم أكيد انشر المحتوى لأكبر عدد ممكن للناس، واعمل اشتراك في القناة واكبس على إشارة الجرس، اعمل لايك، جيب ورقة وقلم وفنجان القهوة إذا أنت صايم حاليا مش بعد الإفطار. خلينا نبلش بكل التفاصيل. لما أحكي عن متلازمة، فالمتلازمة هي عبارة عن مجموعة من الأعراض والظواهر والمشاكل الصحية المرتبطة ببعضها واللي بتزيد بعضها بعض. وهذه المتلازمة لما بنحكي متلازمة رمضان الأيضية عم بحكي عن مجموعة الأعراض اللي راح تصير فيك نتيجة ممارساتك الخاطئة الصحية والغذائية واللي بتأثر على كل جسمك. هاي المتلازمة إذا بدنا نلخص الأعراض اللي بسببها ارتفاع في التوتر والإجهاد، أكيد نتيجة للسهر، بالإضافة للإسراف في استهلاك السكريات، وبالتالي حينعكس على مستوى السكر في الدم وارتفاع ضغط الدم، إضافة لارتفاع مقاومة الأنسولين، التعب والإرهاق في نهاية الشهر الفضيل. فإذا أنت اليوم عم تقيس قراءات السكر وبتلاقيها زادت، أو عم تطلع على ميزانك وبتلاقي ميزانك زايد، فاعرف أنه أنت عمالك سبب فشلك في تحقيق التقدم والنجاح في رمضان هي ال4 شغلات الآتية. أول شغلة هي للأشخاص اللي ملتزمين بالحميات الكيتونية وما طلعوا من الكيتو. أنت صرت تبالغ في تعويض الحلويات الموجودة في رمضان بحلويات الكيتونية المليانة بالسعرات، ولأنك أنت أثناء تناولك لهاي السعرات عم تاكل تغطي حاجتك أو تغطي الرغبة في السكريات، فعم بتبالغ في استهلاك بدائل الكيتو والمليانة بالسعرات، فبيزيد وزنك. وزيادة وزنك مرتفقة أنه أنت رغم أنك زدت استهلاك الحلويات والسعرات ما عم بتمارس التمارين الرياضية. يعني ما عمالك بتمشي المساء بعد صلاة التراويح أو بتعمل هرولة، ولا عمالك بتعمل أي نشاط رياضي قبل الفطور. فزيادة استهلاكك من الطعام لازم يقابله زيادة استهلاك الحرق، لازم تعمل رياضة. ولا يكفي الصيام الجاف لرفع الحرق، الصيام الجاف بيزيد من دخولك في الحالة الكيتونية بس ما بيزيد سرعة الحرق. الشغلة الثانية اللي هي الأشخاص اللي ما قدروا يمسكوا حالهم في رمضان وطلعوا من الكيتو، استهلاكك للنشويات من البديهي إنه يزيد وزنك أو على الأقل يثبت وزنك. وإذا كنت عم تاكل بنهم في رمضان بفترات طويلة لأنك سهران بالليل فترات طويلة وعم تقضيها حلويات بالإضافة للوجبات الغنية بالبروتينات والدهون، فمن الطبيعي إنه وزنك يزيد. وإذا أنت أصلاً بتعاني من مقاومة أنسولين راح تزيد السكر في دمك ويؤذي صحتك. وإذا أنت وزنك ثابت قبل رمضان فراح يزيد وزنك بعد رمضان. الشغلة الثانية الإسراف في السهر. هلا من أول رمضان في ناس ببلشوا بالسهر من بعد صلاة المغرب فرضاً، بستمر بالسهر لبعد صلاة الفجر
ما بيعطي حاله بين صلاة التراويح وصلاة الفجر أو وقت السحور فرصة إنه ينام يرتاح بالفترة اللي بيفرز فيها الجسم الكميات الطبيعية لهرمون الكورتيزون. بسهرك في هاي الفترة جسمك بضاعف إنتاج هرمون الكورتيزون، وبالتالي رح يرتفع عندك السكر، يثبت وزنك، ويزيد عندك التعب والإرهاق، وبمنع جسمك من الاستشفاء. هلا احنا في العشرة الأواخر من رمضان في قيام ليل، بس كان مدة الشهر هاد 30 يوم، فإذا ال 30 يوم أنت عندك ما بتنام إلا بعد الخامسة أو السادسة صباحا، فما تتوقع من جسمك ينزل بالوزن أو يستشفي أو السكر عندك ينخفض، لأنه سهرك المتواصل نتيجته ارتفاع السكر في الدم. طبعا الظروف الصعبة اللي حطيت حالك فيها برمضان حتؤدي للآتي: حتزيد من إفراز الكورتيزون، وبالتالي زيادة الستريس والتوتر والإجهاد، واللي بنتج عنه فقدان الكتلة العضلية، وحيكون عن طريقتين. الطريقة الأولى أنه هرمون الكورتيزول بيعمل على تهديم الكتلة العضلية وتحويلها إلى سكر، وبالتالي هذا السكر بيرجع بصير دهون، فأنت خسرت عضلاتك وحولت جزء منها لدهون. ولما بدك تخسر هاي الدهون اللي زدتها في رمضان رح تخسر معها 20% من الوزن، عضلاتك اللي أصلا فقدتها كمان عضل، فبالتالي أنت حتخسر عضلاتك بطريقتين. الشغلة الثانية أنه أنت بالتزامك بهاي العادات الصحية الخاطئة رفعت مقاومة الأنسولين، وبالتالي رفعت قراءات السكر، الإشي اللي حيخلي نزولك بالوزن بعد رمضان أصعب، لأنه مقاومة الأنسولين ارتفعت. الشغلة الأخيرة أنه زادت الفترة الزمنية لتوصل لهدفك المثالي، فأنت بعد رمضان صار عندك عضلات أقل، وزن دهون أعلى، رجعت أنت الوزن أو ثبتت الوزن، فأنت خسرت رمضان كامل، دهونك أعلى، مقاومة الأنسولين أنت عندك أعلى، فبالتالي نزولك بالوزن أبطأ. طب ليش غيرك التزم برمضان وقدر ينزل وزنه برمضان بينما أنت لا؟ المشكلة مش برمضان، رمضان زيه زي أي شهر تاني، بل بالعكس، اللي بيلتزم فيه صحيح واللي التزم مزبوط من مشتركيني وصل نتائج كتير أفضل من الأشهر العادية. فالصيام المتقطع في رمضان أطول، وبكون أقوى وأكثر فعالية لأنه صيام جاف، وفترة تناول الطعام أقصر، لهيك أنه العبادات بحد ذاتها هي نشاط رياضي، وعندك وقت قبل الإفطار تمارس التمارين الرياضية. الفرق بينك وبين الشخص اللي نجح في رمضان هو عدم وجود رؤية واضحة لوين بدك توصل. وزنك اللي انت حامله على كتفك وعم بيأذي صحتك يوم بعد يوم هو دين انت استدنته من صحتك في الماضي، وانت لازم تسده بأسرع فترة زمنية ممكنة حتى تتخلص من عبء هذا الدين. إذا سددت الدين اليوم صحتك اليوم أحسن من بكرة، لأنه هذا الوزن رح يتعب صحتك، وبصير كل يوم بتأجل في نزولك بالوزن أصعب عليك وصولك لوزنك المثالي. دين عليك ولازم تسده، أفضل لك بدون ما يترتب عليه غرامات. الشغلة الثانية إنه لازم تنظم نزولك بالوزن من خلال خطة واضحة محددة المعالم، بنسميها خطة سمارت، يعني خطة ذكية. السمارت يعني سبيسيفيك، يعني محددة المعالم، عارف إنه أنت بدك تنزل وزن معين، في نزول وزن، مش إنك بدك تثبت وزن. يكون مجرب القابل للقياس، يعني تكون عارف كم كيلو ناوي تنزل، والله أنا بدي أنزل ل70 كيلو، ويكون achievable يمكن تحقيقه، أنت تحقق الوزن هذا، إنه بدك أنت تنزل 30 كيلو هذا السنة، مش أنزل 70 كيلو هاي السنة، لا يمكن تحقيقه. رياليستيك يعني إنه يكون هذا الوزن اللي بدي أنزله منطقي، يعني اللي بقول لك بدي أنزل 20 كيلو في شهرين أو 20 كيلو في شهر، هذا لا يمكن تحقيقه، مش واقعي. وبالأخير يكون من ضمن فترة زمنية محددة، يعني تقول إنه أنا بدي أنزل 6 كيلو في الشهر، معناته أنا بدي تقريبا عشان أنزل 60 كيلو بدي 10 أشهر. هذا فأنت بتحط إنه عندك 10 أشهر تخلص فيها من هاي المهمة، بكل ما أوتيت من قوة تشتغل على هذا الموضوع. فمعرفتك للوزن اللي ممكن تنزله تقريبا بالفترة الزمنية اللي أنت حطيتها، فلنفترض 10 أشهر أو سنة أو 6 أشهر اللي أنت بتختاره، وتكون واقعية، بتخليك تلتزم وعمالك بتلاقي نتائج مطابقة لتوقعاتك لأنها منطقية. أما لما تكون أنت حاطط أنك تنزل 15 كيلو بشهر أو 30 كيلو بشهرين، هو حكم عليك من بدايتها أنك تفشل، لأنه أنت مباشرة بس ما تشوف أنك بتحقق النتائج رح يعني يصير عندك ملل،
حيصير عندك إحباط، وحتحس إنه أنت ما عم تمشي الأمور مزبوطة، وتصير تغير في الحمية وما رح يزيد السرعة أكثر، وبالتالي رح يؤدي لتوقفك بالحمية وعدم استمرارك لسداد الدين اللي عليك. اللي مش عارف كيف يحسب قديش الوزن ممكن ينزله، يحضر الحلقة اللي متعلقة بكمية نزول الوزن المنطقية في الكيتو. طب إيش الحل؟ بكل بساطة لو أنا محلك من بعد ما أشوف هذا الفيديو ببلش أغير بعاداتي الغذائية والصحية. على كل، أول إشي لازم تعمله إنك تحط هدف منطقي واقعي يمكن تحقيقه، واضح المعالم، مرتبط بفترة زمنية واضحة، متتناسب مع صحتك، عمرك، نشاطك الرياضي. فكل ما بدك تزيد سرعة النزول بدك تزيد النشاط الرياضي، مش دائما تحرم حالك. الشغلة الثانية، نام كويس. اللي ما بينام كويس من المعروف انه حيكون عنده ثبات بالوزن، حيكون عنده فقدان اكثر للكتلة العضلية، حيكون عنده تعب وارهاق، وما حيكون عنده استشفاء اذا كان سبب زيادة الوزن هو المرض. النقطة الثالثة، احمي عضلاتك وما تفرط بالكتلة العضلية بانك ما تاكل حاجتك من البروتينات اللي بتتناسب مع وزنك وكتلتك العضلية الموجودة. بالإضافة أنه ممارستك للرياضة بتحمي الكتلة العضلية وبتحفزها على النمو، بدل ما يصير في تآكل في هاي الحجم للكتلة العضلية. النقطة الرابعة، أنه احسب سعراتك والدهون الموجودة بحميتك والنشويات كمان بدقة، لأنه زيادة النشويات معناتها الخروج من حالة حرق الدهون والشعور بالجوع، وزيادة الدهون بزيادة عن اللزوم معناته أنه أنت عمالك بتثبت وزنك في الحمية الكيتونية، واللي بتتعارض مع هدفك الأساسي واللي هو نزول الوزن. النقطة الخامسة، تقبل الرجيم الكيتوني لأنك حتقعد فيه فترة طويلة كنمط حياة، وغير قد ما بتقدر من عاداتك الغذائية والصحية اللي أصلا عارفين إنها خاطئة، على أساس لما توصل لهدفك ما يكون في ردة للوزن من جديد ويزيد وزنك من أول وجديد. موضوع استثمار، استثمره صح وخطط له صح، لأنه بالنهاية هاي صحتك، والجسم اللي أنت جالس فيه هذا جسمك وهو أمانة. بنهاية حلقتنا اليوم، كل عام وأنتم بخير، صياما مقبولا وإفطارا شهيا، بارك الله في صيامكم وقيامكم وصلاتكم. دير بالك على صحتك وعافيتك، غير من حياتك وغير من أكلك عشان تنعم بنعمة الصحة لعبادة رب العباد. وبنهاية حلقتنا لليوم، لا تبخل على غيرك بأنك تعمل شير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، وأكيد تقدر تتابعنا في الفيسبوك على عالمنا الرائع سمارة كيتو أند فاستنج بلانت. تقدر تتابعني على الانستغرام والسناب شات، وتقرأ مقالاتي على موقعنا الإلكتروني samaras-keto-life.com. واشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي، كل عام وانتم بخير.